Alors, salam alaikum, c'est Moussa News. باش نبداو لو لايف ديالنا لا دوزيام سيونس د ليكونومي مونيتير. ديجا بدينا في لا بروميير سيونس. شفنا اون جينيرال هضرنا على لو بروغرام د ليكونومي مونيتير اس 4. قلنا جينيرالمون كيكونوا فيه دي شابيتر. عندنا لو سيستيم فينانسيي، عندنا لي مارشي فينانسيي اون ديستينغون انتر لو مارشي فينانسيي اللي هو اون جينيرال لا بورس، وعندنا لو مارشي مونيتير. Et par la suite, il y a des professeurs qui ont le chapitre de la politique monétaire ou les théories monétaires. Donc, en général, dans le programme, la plupart des professeurs des facultés de Maghreb qui ont. Donc, en général, le système financier, les marchés financiers, la politique monétaire et les théories monétaires. Donc, on a dit dans la première séance, le système financier. On a distingué entre les agents à besoin de financement et les agents à capacité de financement. Normalement, je nous considère les titres financiers, les valeurs mobilières, l'échange, la bourse ou les marchés financiers. Le mode de financement interne et le mode de financement externe. Généralement, le mode de financement externe, on distingue entre la finance indirecte, liée à la finance intermédiaire, qui connaît la présence d'un intermédiaire financier, qui est la banque, ou le système classique, ou le financement classique à travers la banque. La banque a des dépôts auprès des agents économiques à capacité de financement, liés en général les épargnants, pour octroyer des crédits aux agents à besoin de financement, liés en général les entreprises et l'État. Le système ou le mode de financement ou la finance indirecte liée à la finance des intermédiaires, le deuxième mode lié à la finance directe liée à des intermédiaires. Donc, dans l'absence de l'intermédiaire financier lié à la banque, donc la banque, les deux catégories d'argent économique directement le système financier, donc à travers la bourse, qui directement parce qu'ils diront le financement. Donc c'est bon, تقدروا تطاغيو صحابكم في هذا لو لايف ولا تبارطاجيو لا فيديو باش كومسا نشوفوا دابا في لا دوزيام سيونس غادي نشوفوا لي مارشي فينانسيي. وانا دابا جانسيست على واحد الحاجه اللي هي مهمه، هي انني نشرح لكم الحوايج اللي خصهم يتفهموا. اما لي ديتاي راه ديجا خديت في لا بروميير سيونس لي زيميل ديالكم، وحتى اللي باقي ما عطاونيش الايميل ديالهم يقدروا يخليوه ليا في كومونتير باش كوم سا باغ لا سويت غادي نصيفط لكم لو كور ديتايي، يعني كاع داكشي اللي مهم في لو كور و بيان اكسبليكي، يعني قاديتو مزيان باش تقدروا تبريباريو بيه. ولا كاينين دي ستوديون اللي يقدروا يشوفوا يعني في لو كور يشوفوا لو كور اللي عطاهم لو بروفيسور ديال. دونك سينو انا بعدا غنعطيكم لو كور ديالي ديتايي اللي يقدر يعاونكم حتى هو. الوغ قلنا غادي نشوفوا الحوايج اللي هما مهمين، لانك ملي كتجي كتقرا ليكونومي مونيتير كتبغي دير لا بريباراسيون ديال ليكونومي مونيتير ما كتعرفش كيفاش تبداها. دونك حتى ملي كتدخل ان نوفو شابيتر ما كتعرفش شنو كنقصدوا بعدا، شنو كنقصدوا بهذا لو شابيتر، ولا شنو كنقصدوا بلي مارشي فينانسيي، ولا شنو هما لي كونسيبت دو باز، لا تيرمينولوجي شنو كنقصدوا بكل حاجه ايتترا. دونك هادو هما اللي مهمين بزاف، هذا هو لو فيل كونديكتور باش انكم تقدروا تبداو لا بريباراسيون في هاد لي موديل، وسيرتو اللي كيكونوا فيهم الفهامه وكيكونوا دي زيكزارسيس. وهاد لي زيكزارسيس الا ما كناش فاهمين على باز ما نقدروش نخدموهم. والليكونومي مونيتير parmi les modules اللي كتفيهم فهموا ليكزارسيس واللي فيهم هاد لا ديفيكولتي واللي يعني دابري ليكسبيريونس لي ستوديون كيلقاو فيهم مشكل. الوغ نبدا. اون جينيرال في لو شابيتر دي مارشي فينانسيي كنفرقوا ما بين دو كومبارتيمون. عندنا دو جروب دي مارشي فينانسيي، عندنا سكون ابل لو مارشي فينانسيي اي لو مارشي مونيتير. الوغ لي مارشي فينانسيي واحد الحاجه اللي خاصكم تردوا ليها البال بزاف، لي نورمالمون كتكون لا كونفيزيون ولا ما كتفهمش لينا. بعض المرات كنقولوا لي مارشي فينانسيي، بعض المرات كنقولوا لي مارشي دي كابيتو، سا روفيان او ميم نفس الحاجه. شنو ملي كنبغي نفرق ما بين لي مارشي فينانسيي اي لو مارشي فينانسيي؟ هو تو سامبلومون في لا تيرمينولوجي هاد لو تيرم في الاول اللي كنقصدوا به لي مارشي كاملين كيكون امبلويي او بلوريال. كنهضروا على لي مارشي الاسواق الماليه، لي مارشي سواء كنسميوهم لي مارشي فينانسيي ولا لي مارشي دي كابيتو. وملي كنقول لو مارشي دي كابيتو يعني امبلويي هاد لو تيرم او سانغولير، سواء كنقول لو مارشي دي كابيتو ولا لو مارشي فينانسيي. كل واحد كيفاش، يعني حتى الا شفنا في لي زوفراج ديال ليكونومي مونيتير كل واحد كيفاش كيقسمها.
كاين اللي كيسميهم لي مارشي فينانسي كاين اللي كيسميهم لو مارشي ولا لي مارشي دي كابيتال دونك اون جينيرال باش نعطيكم بحال ان شيما عندنا لي مارشي فينانسي هما اللي جامعين الاسواق الماليه كاملين اللي عندنا في ليكونومي ديالنا كيتقسموا هاد لي مارشي فينانسي انتر لو مارشي فينانسي اللي هو ا لون تيرم وعندنا لو مارشي مونيتير اللي هو ا كور اي موين تيرم غادي نشوفوا علاش كنقولوا لو مارشي فينانسي ا لون تيرم و لو مارشي مونيتير ا كور اي موين تيرم شنو كنقصدوا بهذا لو كور تيرم موين لون تيرم بعدا كور تيرم دونك على المدى القريب الموين تيرم المتوسط لون تيرم المدى البعيد مي شنو كنعنيو بهم في ليكونومي مونيتير ديالنا ملي كنقولوا ا كور موين لون تيرم كنقصدوا بها لي تيتر فينانسيي ايشانجي دوك لي فالور موبيليير ايشانجي شنو ليشيونس ديالهم لونغاجمون اللي كيكون فيهم واش كيكون عندنا ان لونغاجمون ا كور او ا موين او ا لون تيرم اذا ملي كنهضروا على ليشانج في هاد لي مارشي فينانسي شنو كنديروا فيهم بحال عندنا لو مارشي دو بيان اي سيرفيس كنديروا ليشانج دو بيان اي سيرفيس لو مارشي دو ترافاي كنديروا ليشانج de la force de travail. عندنا في لي مارشي فينانسي كنديروا ليشانج دي تيتر فينانسي ان كونتربارتي دو فينانسمون يعني ان كونتربارتي دو لا ليكيديتي الفلوس اللي كنديروا بها ليشانج حقاش حنا في لو كونتكست ديال دو زاجون ايكونوميك دي زاجون دي زيبارنيون عندهم فلوس بالزيت ليكسيدون وما لاقينش شنو يديروا بهم دونك يقلبوا على لا رونطابيليتي باش يربحوا ان كونتربارتي وعندنا دي زاجون ايكونوميك اللي هما عندهم بوزوان دو فينانسمون لي زاجون اللي عندهم كاباسيتي ما عندهمش ديك لا بوسيبيليتي ولا لا فولونتي ولا لا كاباسيتي انهم يديروا لانفيستيسمون حقاش ملي كنهضروا على لانفيستيسمون كنهضروا على لو ريسك ماشي كلشي عنده لا كاباسيتي باش يدير لانفيستيسمون داكشي علاش لي زيبارنيون ان غروند بارتي هما لي ميناج و لي زاجون ا بوزوان دو فينانسمون هما ان غروند بارتي لي زونتربريز اللي هما عندهم لا كاباسيتي باش يديروا لانفيستيسمون دونك قلنا هاد كور موين لون تيرم كنقصدوا بها لونغاجمون اللي كيكون في شاك تيتر فينانسي ولا في شاك فالور موبيليير Donc en général, فرقنا في la première séance قلنا كنفرقوا les titres financiers ما بين les titres de propriété وقلنا en général هما les actions يعني الأسهم وعندنا les titres de créance اللي هما en général les obligations et les TCM les titres de créance négociables. D'abord en général les actions. Les actions هو un engagement à vie, un engagement à long terme. ملي كنولي اكسيونير كنولي بروبريتير انا جو مونغاج ا لون تيرم كنولي بروبريتير دين فراكسيون دو كابيتال دو ليميتور اللي هو اون جينيرال لونتربريز دونك ملي كنشري لاكسيون ديالها راه كنديرو انغاجمون ا لون تيرم ما عندناش ان دات ديشيونس باش صافي ما نبقاش انا اكسيونير مي باش ما نخلطوش واحد الحاجه لا نيغوسيابيليتي دي تيتر باش نفهموا كل حاجه في لي تيرم مزيان ملي كنقولوا لا نيغوسيابيليتي دي تيتر صافي دير كنقدر نيغوسي لي تيتر ديالي كنقدر نبيع لي تيتر ديالي دونك هذه اون بوسيبيليتي هذه بارمي لي زافونتاج اللي كيعطينا هذا لو سيستيم دو فينانسمون انني ملي كيكون عندي واحد ليبار كنشري به دي تيتر فينانسي لو مومون او غيكون عندي انا بروبليم ديفيكولتي في لا ليكيديتي محتاج لا ليكيديتي كنقدر ليكيدي كنقدر نيغوسيي داك لو تيتر اللي هو عندي دونك لو فيت ان عندي لا بوسيبيليتي نبيع لو تيتر ما كاينيش ان لونغاجمون ا كور تيرم حنا كنهضروا في لو كونطرا شنو مكتوب فيها اكسيونير دونك اكسيونير افي يعني كتبقى توجور اكسيونير ديال لونتربريز دونك لي زاكسيون غادي يكونوا داخلين في المارشي فينانسي اللي هو ا لون تيرم عندنا لي زوبليغاسيون حتى لي زوبليغاسيون اون جينيرال هما دي زوبليغاسيون دي تيتر دو كريونس اللي كيكونوا بلوس دو 5 ans دونك كيكونوا على المدى طويل دونك لونغاجمون اللي كيكون عندنا ا لون تيرم اغلبيه ديال لي زوبليغاسيون كيكون 10 ans 15 ans 20 ans لقاش اصلا لي زوبليغاسيون كنديروا بهم لو فينانسمون de l'investissement ديال l'achat des immobilisations etc donc كيكونوا à long terme donc les actions et les obligations هما اللي كاينين في المارشي فينانسي هذه مهمه مزيان نعرفوها دونك هادو علاش قلنا حقاش كيكون عندنا ان انغاجمون ا لون تيرم في لوبليغاسيون شنو كنديروا هي بحال لا فورم ديال الكريدي ليبارنيون اللي عنده الفلوس كيشري داك لو تيتر دوبليغاسيون من عند لونتربريز باغ اكزومبل كيعطيها لو فينانسمون كيكون بقى داك لونغاجمون ديال لونتربريز انها كتبقى تعطيه دي كوبون شاك اني هاد لي كوبون هما لانتيغي حقاش حتى هو كياخذ واحد شويه ديال لانتيغي باش كيربح وكتبقى تخلصوا على حساب لا موداليتي دو بايمون ولا لي موداليتي اللي عندنا بزاف ديال بايمون ديال لي زوبليغاسيون سواء كتخلصوا في كل عام ولا كتجمع ليه البايمون حتى لا فان يعني حتى لا دات دو ماتوريتي ولا حتى ملي كتسالي كتوصل لا دات ديشيونس ملي كنساليو لوبليغاسيون دونك قلنا اكسيون اوبليغاسيون هما داخلين في لو مارشي ا لون تيرم يعني هو لو مارشي فينانسي
دابا في هذا لو مارشي فينانسي هو اون جينيرال اللي كنقصدو به لا بورس. دونك ملي كنهضروا على لا بورس اون جينيرال لا بورس راه جامعه لي مارشي فينانسي، مي بارتيكوليرمون كنهضروا على l'échange des actions et des obligations. Alors d'abord, le marché financier qui est fait deux compartiments. On a le marché primaire et le marché secondaire. Donc généralement, le marché financier fait deux compartiments, le marché primaire et le marché secondaire. Le marché primaire, c'est le marché de neuf. Par exemple, des voitures qui sont sur la maison. Donc, le marché de neuf, ديال جديد كنشريو الحاجه اللي يلا خرجت يلا دارت ليها لا برودكسيون. نفس الحاجه عندنا في لابورس، الا كان لو تيتر يلا درنا ليه ليميسيون، ما كانش هذا لو تيتر فينانسي، جات واحد لونتربريز قررت خدات اون ديسيزيون بغات دير لو فينانسمون دارت ليميسيون دو تيتر. دونك عندنا لا نيسونس دان تيتر فينانسي. دونك داك الاول اللي كيشري داك لو تيتر فينانسي كيتسمى دار لوبيراسيون في لو مارشي primaire. Donc, il y a un marché où il y a l'émission et l'échange des titres pour la première fois. Donc, أول مرة كنديروا l'échange ديال هذا le titre financier. وحتى لي تيرم ما كيتسماش achat كتسمى souscription de titre. Donc, ملي كنشري un nouveau titre كتسمى درت la souscription de titre. Donc, هادشي في le marché primaire. Donc, soit كانوا عندنا les obligations ولا les actions nouvellement créées. Donc, أول مرة درنا لهم l'émission. هاد لي زيميتور داروا ليهم ليميسيون، يعني لي زيميتور اللي كيديروا الاصدار يعني هما لي زونتربريز اكسيتيرا. دونك نورمالمون كتسمى لوبيراسيون دارت في لو مارشي بريمير. انا جانسيست على انني نفهم بزاف هاد لي كونسيبت دو باز، سيرتو مع هاد الايام ديال كورونا، حتى لي بروفيسور دابا صعيب ان ما كاينش لي كور يعني سور بلاص في لا فاكولتي. دونك هاد الحوايج راه كانوا كيشرحوهم لي بروفيسور في لا فاك، مي دابا كاين مشكل. دونك خاصكم هذاك اللي غتقرا في لو كور ما غاديش تفهمو فاسيلمون. دونك انا كنحاول فريمون نشرح ولا نبسط اكثر من اللازم. الوغ دابا نشوفوا لو مارشي سكوندير. لو مارشي سكوندير هو لو مارشي دوكازيون. بحال دابا ملي كنبغيو نشريو شي طوموبيل نورمالمون كاين لو مارشي دو نوف في لا ميزون، سينو عندنا ملي كنبغيو نشريو يعني وحده ديجا تستعملات وبغات تباع او موان بور لا دوزيام فوا كتسمى لا دوزيام مان. دونك هادي كنشريوها في لو مارشي دوكازيون. هو اكزاكتومون لو كا بالنسبه لا بورس. دونك لو مارشي سكوندير هو اللي كنعاودو فيه البيع ديال لي تيتر فينانسي. انا باغ اكزومبل ايبارنيون شريت اون اكسيون من عند اون انتربريز اكس، دونك وليت اكسيونير وليت بروبريتير ديال هاد لو تيتر، جي لو دروا دو فوندر سو تيتر حقاش هاد لو تيتر الي نيغوسيابل كيمكن يتباع في لو مارشي. دونك ملي غنبغي انا عندي حاجه وقفت على الفلوس نقدر نبيع هاد لو تيتر فينانسي، puisque le titre financier déjà دارت ليه ليميسيون وتباع pour la première fois ملي كيتسمى دوزيامون هذا ديجا تشرا وداز واحد المده عاد بغيت نبيعو. دونك ملي غنبغي نبيعو غنتسمى غندير لوبيراسيون في لو مارشي سكوندير اللي هو لو مارشي دوكازيون. دونك لي تيتر فينانسي كاملين اللي كيبغيو يتباعوا او موان pour la deuxième fois. سينو عندنا في لا بورس راه فريمون لي تيتر فينانسي كيبقاو ايشانجي يعني دي سونتين دو فوا دي ديزين دو فوا على حساب لو كا. سيرتو على حساب لا بورس بحال لا بورس دو وول ستريت راه فريمون كيكون عندنا دي ميليي ديشانج اللي كيوقعوا غير في ان تيتر واحد، يعني يلاه دارت لو تيتر كيبقى يتعاود يتباع يعني الاف المرات. دونك على حساب نورمالمون لا بيرفورمانس ولا على حساب لو ديفلوبمون دو لا بورس. دونك قلنا لو مارشي بريمير كيكونوا فيه ليميسيون دو نوفو تيتر اي ليشانج او موان بور لا بروميير فوا. عندنا في هذا ولا ليشانج بور لا بروميير فوا. عندنا في لو مارشي سكوندير كيكون عندنا ليشانج دي تيتر ديجا ايمي اي ايشانجي او موان بور لا دوزيام فوا. دونك اقل حاجه اننا كنكونوا دوزيام، سينو راه كنكونوا تخوازيام فوا كاتريام فوا ايتترا. واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف، علاش كنفرقوا ما بين لو مارشي بريمير و لو مارشي سكوندير، ولا شنو هو الهدف ديالنا ان يكون عندنا مارشي بريمير و مارشي سكوندير، ولا شنو هي لامبليكاسيون ديال لو مارشي بريمير و مارشي سكوندير. هذه بارفوا كتكون في لي كيسيون دو كور واللي مهمه بزاف. لو مارشي بريمير علاش كنمشيو ليه بور لو فينانسمون. ملي كنقولوا انتربريز دارت لا ديسيزيون ديال في لاسامبلي جينيرال ديالها دارت باغ اكزومبل ليميسيون دي تيتر، دارت لا ديسيزيون ديال ليميسيون دو تيتر، شنو هو الهدف ديالها؟ شنو هو لو موتيف دي زاجون ايكونوميك؟ هو لو فينانسمون. دونك انا اللي بغيت نشري درت لو فينانسمون لونتربريز، وحتى لونتربريز هي يعني دارت الفينانسمون ديال البروجي ديالها. دونك لو موتيف ديالنا علاش اون سادريس او مارشي بريمير باش كنديرو سكون ابل لو فينانسمون.
Mais le terme financement, en général, le sens large du terme, financement, soit à court terme ou à long terme. Mais au sens strict du terme, le financement et la liquidité. Donc, le marché secondaire, on s'adresse au marché secondaire pour la liquidité, mais c'est le financement. Mais quand on est épargnant, on a un titre financier, on veut le marché secondaire. Quel est le motif pour se servir de la liquidité. باش انا محتاج la liquidité كنبيعو في le marché secondaire. حتى les entreprises اللي كيكونوا ديجا هما شراو دي تيتر فينانسيير ديك لي تي في بي ولا لي تي بي من عند دوطخ انتربريز كيشريوهم من عند دوطخ انتربريز الوقيته باش ملي يحتاجوا هما يعني لا liquidité في le besoin d'exploitation ديالهم كيعاودوا يبيعوهم. دونك كيبيعوهم في le marché secondaire. Donc le motif ديال le marché primaire ou le financement et le motif du marché secondaire ou la liquidité. C'est bon? Donc en général, le marché financier, le marché primaire et le marché secondaire. Sinon, en général, il y a en détail le marché financier ou la bourse. Donc on a un document, on a un cours, Inch'Allah, dans les prochaines vidéos, parce qu'il y a des professeurs qui ont la bourse في l'économie monétaire S4 ان شاء الله غادي نشوفوا نقدروا نديروا une vidéo غير في لا بورس يعني نشوفوا لا بورس دو كازابلانكا غادي نشوفوا les intervenants في لا بورس دو كازابلانكا لا بورس دي فالور les sociétés de la bourse la MMC l'autorité marocaine des marchés financiers etc. donc غادي نشوفوا كاع les intervenants اللي كاينين في لا بورس نشوفوا les indicateurs financiers etc. Alors passons maintenant au marché monétaire. Le marché monétaire قلنا c'est un marché à court et moyen terme. علاش قلنا à court et moyen terme حقاش فيه l'échange des titres financiers اللي فيهم un engagement à court et moyen terme. Donc ملي كنهضروا على un titre de créance فيه 3 mois هذا normalement راه un engagement à court terme. عندنا un an راه un engagement يعني من 1 an حتى ل 5 ans en général يعني هذه appréciation ولا كنديروا estimation ديال la période من 1 an حتى ل 5 ans راه normalement كنقدروا نعتبروها هي le moyen terme. وقل من 1 an حتى ل 1 jour راه هي le court terme en général. Donc كيكونوا عندنا l'échange في le marché monétaire كيكون عندنا l'échange des titres financiers à court et moyen terme. دابا على حساب هذا le marché monétaire كاينين بزاف ديال لي بروفيسور اللي كيتعمقوا فيه. دونك كيتعمقوا في le marché monétaire. في le marché monétaire كيكونوا فيه دي compartiments. كاين le compartiment de marché interbancaire, عندنا le compartiment de marché de TCN titre de créance négociable ou un marché d'adjudication des bons de trésor. Donc on a en général 3 marchés. Surtout il est le cas marocain. Mais sinon on a d'autres marchés, le marché de titrisation, on a le marché des produits dérivés d'autres pays. Mais le cas marocain, on a les marchés qui sont la vie réelle ou la réalité économique, on a les marchés qui sont développés. نبداو بلو مارشي انتربانكير واللي هو مهم بزاف. Le marché interbancaire, c'est un réseau entre les banques commerciales où le refinancement se fait par un simple appel téléphonique. هذا un réseau غير ما بين les banques commerciales. ملي كنقول les banques commerciales كنفرقوا ما بين la banque commerciale et la banque centrale. La banque centrale هي بنك المغرب في le cas marocain هي اللي كدير لا سوبرفيزيون ديال لي بانك كوميرسيال. لي بانك كوميرسيال هما اللي كنعرفوا هما اللي كيكون عندهم كونتاكت مع لي كليون بلا ما نقول السميات هما لي بانك اللي كيكون عندهم لي غيشي اوتوماتيك كيكون عندهم لي زاجونس ايتترا. دونك هادو كيتسموا في لا تيرمينولوجي ايكونوميك كيتسموا لي مارشي ولا باردون لي بانك كوميرسيال. دونك هاد لي بانك كوميرسيال كيديروا لو ريفينانسمون بيناتهم. حنا عندنا في لا ريغلومونطاسيون انترناسيونال خاص كل بنك تسالي لا جورني بانكير ديالها بان ايكيليبر ما خصش يكون عندها لو ديفيسيت. دونك نورمالمون كل بنك كتكون عندها يعني خرجت الفلوس ودخلت الفلوس في الاخر ديال لا جورني بانكير خاصها نورمالمون دير لو سولد ولو سولد خاصو يكون ايكيليبري. الا كان عندها ديفيسيت يعني خرجت الفلوس اكثر من داكشي اللي دخلات خاصها دير سكون ابل لو ريفينانسمون. وهنا عاوتاني نرجع لا تيرمينولوجي بزاف حقاش هي اللي مهمه بزاف في ليكونومي مونيتير. يعني حتى في ملي كيكونوا دي كيسيون ديسيرتاسيون ولا من بعد باش دوزو لي كونكور ديال لي مينيستير ولا حتى لي كونكور دو ماستر راه كيخدموا ديسيرتاسيون
وفي ديسيرتاسيون حتى الجوري راه كيانسيستي على لا تيرمينولوجي تكون اي حاجه ماشي غير كنشيرو بلي تيرم ولكن كل حاجه كنقولوها في السياق ديالها. حنا اون جينيرال كنفرقوا ما بين لو فينانسمون عاوتاني و لو فينانسمون. لو فينانسمون كنهضروا على لو فينانسمون ا لون تيرم. لو فينانسمون هذا لو تيرم سبيسيفيك لي بون كوميرسيال سبيسيفيك لاتري كور تيرم. ملي كنقول لو فينانسمون يعني كنديروا لو فينانسمون ديالنا في نهار حتى لسيمانه، يعني اتري كور تيرم. حنا كنكونوا محتاجين في لا بنك كيكون عندنا بروبليم ديفيسيت، خاصنا يعني من اليوم حتى لغدا خصنا ندبروا على الفلوس. دونك اليوم خص يكون عندنا ان كريدي وغدا غنديروا لو رومبورسمون، حقاش لي زوبيراسيون اون غروند بارتي اللي كيكونوا في المارشي انتر بانكير كيتسمى لي زوبيراسيون او جور لو جور، يعني كيكونوا في نفس النهار. يعني بوندون 24 اور انا بنك ديفيسيتير غادي نكونتاكتي اون بنك اكسيدونتير باش تعطيني الفلوس، يعني باش نسولدي ليكيليبر ديالي وغدا غنرجع ليها الفلوس، حقاش كيكون عندنا داك الديفيسيت كيكون غير بروفيزوار. دونك قلنا هذا ان ريزون ما بين لي بنك كوميرسيال باش كنديروا فيه لو ريفينانسمون ما بين لي بنك كوميرسيال. حنا هاد لي شنو اون جينيرال في لو كور غادي نسيت لكم بار لا سويت شنو الحوايج اللي مهمين خصنا نعرفوا في كل مارشي. نعرفوا لو كونسيبت دو مارشي ونعرفوا لي انترفونون نشوفوا دوك لي زوبيراسيون اللي كيداروا. En général, les intervenants qui connaissent les marchés, les banques ou les établissements de crédit. On a le CDG ou on a un autre intervenant, la banque centrale, la Banque du Maghreb. L'intervention de la Banque du Maghreb est normalement le marché interbancaire un canal de transmission de sa politique monétaire. On a des opérations, les opérations de facilité permanente, les avances à 24 heures ou là les facilités de dépôt à 24 heures. Donc c'est un autre sujet qu'on peut parler par la suite. Il y a l'intervention de la BAM, de la Banque du Maghreb, le marché interbancaire. Donc en général, on a le marché qui fait le refinancement entre les banques. Il y a des journée bancaire, il y a des banques déficitaires, les خاصهم الفلوس, ou il y a des banques qui sont excédentaires. الموتيف ديال كل وحده ان لا بنك ديفيسيتير خصها دير لو سولد، والموتيف حتى ديال لا بنك اكسيدونتير انها تعطي الفلوس هو الانتيغي. حقاش نورمالمون عندنا واحد الكونسيبت اللي هو مهم بزاف في ليكونومي ديالنا، ان عندنا لا ديبريسياسيون دو لا موني افيك لو طون. دونك ديجا كيتسمى لو كود دوبورتونيتي. الفلوس الا بقينا غير حاطينهم عندنا راه كيفقدوا القيمه ديالهم مع الوقت. دونك اكوا سير نخلي عندي انا فلوس الا كانت اكسيدونتير، دونك انا جوبت بور لو ريفينانسمون، كنعطي لين بنك ديفيسيتير نعطيها الفلوس باش ترجع ليا لو لوندومان، ترجع ليا الفلوس افيك لانتيغي اللي هو كيتسمى لو طو انتربانكير في هذا لو مارشي انتربانكير. سينو ممكن نشوفوا par la suite ce qu'on appelle le corridor de taux interbancaire. هنا كنشوفوا هذا الكانال دو ترانسميسيون ديال لا بوليتيك مونيتير غنشوفوها par la suite، يعني في لو كور ديال لا بوليتيك مونيتير كيفاش كتدخل بنك المغرب. وهذه فريمون حاجه اللي هي مهمه بزاف، حقاش حتى كيسون كولتور جينيرال مهم نعرفوا كيفاش كدير، حقاش لي بوليتيك ديالنا لانترفونسيون ديال ليتا في ليكونومي كيكون اون جينيرال سوا اترافير لا بوليتيك بيدجيتير ولا لا بوليتيك مونيتير. هادو هما لي غروند بوليتيك اللي كتستعملهم ليتا ولا هما دي بوليتيك كونجونكتورال. مهم اننا نعرفوا ملي كنسمعوا واحد لا ديسيزيون ديال ولي بنك المغرب ملي كياخذ ان ديسيزيون مثلا باش كينقص من لوطو ديريكتور ولا كيزيد في لوطو ديريكتور ولا كيعطيو دي زافونس ا 7 جور ولا كياخذوا دي ريبريز دو ليكيديتي، نفهموا اشنو كيقصدوا بها. دونك اون جينيرال حتى لي سيونس بروجين ان شاء الله غادي ندير في لا سيونس ديال لا بوليتيك مونيتير باش نشوفوا لو كوريدور دو طو انتربانكير وكيفاش كتكون عندنا الانترفونسيون ديال بنك المغرب. نشوفوا دابا لو مارشي دو تي سي ال، لو مارشي دو تيتر دو كريونس نيغوسيابل. هذا لو مارشي علاش درنا ليه لا كرياسيون؟ حقاش نورمالمون لاحظنا واحد الحاجه، ان في الاول كانت عندنا لا بورس، كان عندنا لي زاكسيون اي لي زوبليغاسيون. هاد لي زاكسيون اي لي زوبليغاسيون كيكون عندنا فيهم ان انغاجمون ا لون تيرم. ولونتربريز في الاول حنا اون سانتيريسي ا لونغاجمون ولا او بوزوان دو فينانسمون ا لون تيرم. مي غيبنا واحد الحاجه، ان لونتربريز راه ممكن يكون عندنا ان بوزوان دو فينانسمون اللي هو ا كور اي موين تيرم. ملي كنقولوا ا لون تيرم هما اون جينيرال اون غروند بارتي لي زيموبيليزاسيون. ملي كتبغي دير لونتربريز لا برودكسيون كتحتاج l'investissement, les immobilisations. En général, l'entreprise كنفرقوا ما بين deux volets. عندنا le volet investissement, عندنا le volet exploitation. كنفرقوا ما بين deux termes. في l'entreprise عندنا l'investissement, عندنا l'exploitation. بحال في le bilan عندنا la classe 1 et la classe 2 كيكون عندنا يعني des cycles يعني كيعنيو ولا les opérations ولا les comptes
اللي مرتبطين بلو سيكل دانفستيسمون اللي هو الون تيرم. عندنا لي كلاس الاخرين كيكونوا عندنا مرتبطين بلو سيكل ديكسبلواتاسيون. دونك في الاول لي زاكسيون اي لي زوبليغاسيون هما كيجاوبوا على واحد لو بوزوان ديال لانفستيسمون. مي بعض المرات راه كيكون عندنا بروبليم اننا محتاجين لا ليكيديتي. عندنا جينيرالمون دي كوموند دي كليون واللي اون جينيرال كنسميوه دو بوزوان ان فون دو رولمون. عندنا دي كوموند دي كليون وحنا نورمالمون pour satisfaire ou pour répondre à cette commande خاصنا نورمالمون ناخذ دي ماتيير بروميير auprès du fournisseur. دونك يولي عندنا واحد الديكالاج خاصنا نخلصوا الفورنيسور ونتسناو ناخذوا من عنده لا ماتيير بروميير ونديروا لها لا ترانسفورماسيون اي لا كوميرسياليزاسيون نبيعوا لو كليون. ولي لو كليون اون جينيرال كيكون عنده واحد لا دات ما كيخلصوش كلشي او كونطون كيخلصوا اكريدي. نتسناو حتى هاد لو كليون خلصنا عاد كنرجعوا الفلوس ديالنا. دونك خاصنا نفينانسيو هاد الديكالاج. دونك يكون عندنا بوزوان ديكسبلواتاسيون ولا عندنا دي شارج نخلصوهم قبل ما غادي نتخلصوا حنا من لي كليون ديالنا اكسيتيرا. دونك عندنا واحد لو بوزوان في ليكونومي ديالنا لاحظنا كاين واحد لو بوزوان ا كور اي موين تيرم. اكوا سير انا محتاج اونتربريز محتاج عندي ان فينانسمون غير ديال 3 موا انا عارف راسي ابخي 3 موا غادي ندخل الفلوس وغادي نحيد عليا داك لونغاجمون. علاش انا جو في مونغاجي في واحد لونغاجمون اللي هو ا لون تيرم ناخذ اوبليغاسيون ديال 10 ans باش نفينانسي ديال 3 موا. دونك تفاهمنا. دونك خاصنا واحد des titres financiers spécifiques لهذا لو بوزوان. اذا هادو هما لي تيتر دو كريانس نيغوسيابل درناهم pour financer les agents économiques à besoin de financement et répondant aux besoins de financement à court et moyen terme. Donc normalement باش يولي عندنا هاد لي تيتر شنو درنا في هاد لي تيتر دو كريانس نيغوسيابل شنو لا تيبولوجي اللي فيهم. الوغ تبعوا مزيان عندنا لي بي دو تريزوري. هاد لي بي دو تريزوري هذا تيتر يعني داخل في هذه الكاتيجوري ديال تي سي ان هو لو تيتر ايمي بار لي زونتربريز. الفرق ما بين هاد لي تيب دو تي سي ان هو ليميتور على حسب كل ايميتور عنده يعني لو تيتر عنده سميه. دونك لي بي دو تريزوري هما لي تيتر لي تي سي ان créés ou émis par les entreprises. عندنا par la suite les bons de trésor هما لي تيتر émis par le trésor. حتى الدوله كيكون عندنا ان بوزوان بروفيزوار تخلص لي فونكسيونير باقي ما غتخلصش في لي روسات فيسكال ديالها اكسيتيرا. دونك حتى هي كتاخذ كدير لي ميسيون دو بون دو تريزور. عندنا بي دو ولا لي ديبو ولا سيرتيفيكا دو ديبو كيكون ايمي بار لي بانك. حتى لي بانك كيكونوا محتاجين الفينانسمون parmi les voies de financement ديالهم من غير لو فينانسمون اللي هو ا تري كور تيرم كيديروا ليميسيون عندهم لو دروا جوريديكمون انهم يديروا ليميسيون دي سيرتيفيكا دو ديبو. وعندنا لي بون دو سوسيتي دو فينانسمون هادو كيكونوا دي تيتر ايمي بار لي سوسيتي دو فينانسمون اللي هما بحال لي بانك مي كتكون لا سبيسياليتي ديالهم ولا لا ميسيون ديالهم هما لي كريدي هما يعطيو دي كريدي اون جينيرال. دونك عندنا اون جينيرال عندنا 4 تيب حتى باش تعقلوا على السميات ديالهم راه كل حاجه فيها ملي كنقولوا بيي دو تريزوري لا تريزوري اون جينيرال كنهضروا في لو كا دو لونتربريز. عندنا بون دو تريزور دونك باينه عندنا ايمي بار لو تريزور سيرتيفيكا دو ديبو. دونك ملي كنهضروا على ديبو راه كنهضروا على لا بونك كنحطوا لي ديبو ديالنا الفلوس ديالنا كنحطوهم عند لا بونك. وعندنا لي سوسيتي ولا لي بون دو سوسيتي دو فينانسمون. دونك هادو اون جينيرال هما لي تي سي ان لي تيتر دو كريانس نيغوسيابل. نشوفوا دابا لو troisième marché اللي هو مارشي d'adjudication دي بون دو تريزور. مارشي d'adjudication اللي يلاه التحقوا بلو لايف قربنا نساليو في هذا لو لايف شفنا لي مارشي فينانسي. دونك بدينا بلو مارشي فينانسي فرقنا ما بين لو مارشي بريمير و لو مارشي سكوندير. دابا حنا في لو مارشي مونيتير هضرنا على لو مارشي انتربانكير لو مارشي دو تي سي ان et le marché d'abord le marché d'adjudication du bon de trésor. Donc en général le marché d'adjudication du bon de trésor كنهضروا على le financement de l'État. هذه هي الطريقه باش حتى en général اللي بغى يعرف كيفاش l'État كدير le financement كدير à travers le marché d'adjudication du bon de trésor. علاش؟ حقاش l'État حتى هي il fait partie des agents à besoin de financement mais l'État normalement عندنا des conditions. Les conditions de l'État هو l'appel d'offres ماشي بحال لو سيستيم ليبر ديال لي مارشي اون جينيرال. هنا خص يكون عندنا دي كونديسيون بارتيكوليير هما l'appel d'offres. دونك ليطا ملي كتبغي دير لو فينانسمون ديالها خاص باش تكون عندنا واحد الشفافيه كدير لانونس l'appel d'offres لكلشي. و اون جينيرال شكون عندنا لي انترفونون في هذا المارشي دادجوديكاسيون دي بون دو تريزور
خصنا نفرقوا ما بين كاين نورمالمون 3 كاتيجوري. عندنا نورمالمون لي اي في تي لي انترميديير اللي هما دي بانك كالكو بانك ماشي كلهم كالكو بانك اللي كيديروا الانترميدياسيون هما اللي كيتوسطوا ديك لوفر ولا ديك لوفر ديال ليطا مع لي زوطخ انترفونون اللي باغيين يديروا دي سوميسيون. عندنا دي انترميديير، عندنا لي زوبيراتور اللي كيقدروا يديروا لي زوبيراسيون pour leur compte et le compte de leurs clients. عندنا نورمالمون دي بانك اللي عندهم يعني ils sont habilités انهم يديروا لا ترانزاكسيون على حسابهم الا بغاو هما يديروا الفينانسمون ديال ليطا ولا يتوسطوا لي كليون ديالهم لي زونتربريز ايتترا. سينو عندنا دوطخ اوبيراتور ولا دوطخ انستيتيوشن اللي كيقدروا يديروا غير pour leur compte propre يعني غير لو كونت ديالهم غير يعني دي بانك يقدروا يديروا لا سوميسيون غير على حسابهم هما. الوغ هاد لي انترفونون كيديروا دي سوميسيون كيتسموا دي سوميسيون. La demande de financement في le marché d'adjudication du bon de trésor كتسمو soumission. يعني باش انهم يديروا الفينانسمون ديال ليطا. علاش هما هاد لو موتيف ديالهم؟ باش كياخذوا ان طو دانتيري اون كونتربارتي. و سيرتو ليطا كتعتبر parmi لي زاجون يعني هي اول اجون ايكونوميك اللي كيكون سولفابل. يعني ليطا ما كنخافوش انها دير ديفو دو رومبورسمون انها ما تخلصناش. توجور في العالم كامل ليطا هي اكثر واحد كيكون سولفابل. يعني انا جو بريفير باغ اكزومبل لي زاجون ايكونوميك بريفير باغ اكزومبل انهم يديروا الفينانسمون ديال ليطا ولا يشريو بون دو تريزور على انهم يشريو لي زوبليغاسيون ايتترا. دونك ليطا كتكون عندنا يعني عارف ان في لا دات ديشيونس غادي تخلصني ا 100%. دونك نورمالمون كيكون عندنا دي سوميسيون وهنا كتكون عندنا لابيل دوفر. شنو كنديروا لا كونفرونطاسيون ما بين ديك لا دوموند ولا شحال لو بوزوان دو ليطا. مثلا كتقول لنا محتاجه لواحد 100 مليار دو درهم. حنا هاد 100 مليار دو درهم عاد كنشوفوا نورمالمون يعني ولا 100 مليون دو درهم باش ما نكبروش لو شيفر. عاد كنشوفوا دوك لي سوميسيونير يعني هاد لي بانك ولا لي انستيتيوشن فينانسيير اللي باغيين يديروا الفينانسمون. او كنديروا لا رونكونطر بيناتهم. هاد لا رونكونطر اللي خصنا نفهموا هو كاين عندنا دو مود، سواء كتسمى لادجوديكاسيون ا لا هولنديز ou l'adjudication à la française. عندنا deux modes d'adjudication, soit l'adjudication à la hollandaise, soit l'adjudication à la française. À la hollandaise, شنو كنديرو لا كونفرونطاسيون كنحسبوا واحد لو طون موين بونديري. مي اون فان دو كونط ملي كنشوفوا دوك لي بانك اللي داخلين في لا سوميسيون حيت كيكون اون جينيرال لوفر ديالهم اكثر من لا دوموند ديالنا في الفلوس. دونك خصنا اون دوا traiter les offres ديالهم ونشوفوا comment retenir دوك les offres ديالهم اللي غادي ناخذوهم. يعني حنا خاصنا غير 100 مليون ديال الدرهم كنشوفوا كنوصلوا غير حتى ل 100 مليون ديال الدرهم وكنحبسوا. دونك الا كانت على هولنديز كيكون نورمالمون لي مونطون سوميسيوني au taux soumissionné, les montants sont soumissionnés au taux d'intérêt proposé par les soumissionnaires. يعني في الاخر كنشوفوا داك لو طو كيفاش كنحسب مع كل بنك كنشوف وحده هي مستعده انها دير لو فينانسمون وتاخذ 3%. دونك انا كنقول انا غندير لوبيراسيون معها 3%، وحده اخرى ب 3.5%، دونك يكون 3.5%. هذه في لادجوديكاسيون على هولنديز. نورمالمون هاد لي زادجوديكاسيون كيبغيو حقاش نورمالمون كيكون عندكم دي زيكزارسيس في ليكزارسيس باش غادي تفهموا مزيان. حنا باقيين ان شاء الله في لي بروشان فيديو نديروا دي زيكزارسيس. سينو على فرونسيز انا بغيت نفرق دابا غير تيوريكمون غير اون جينيرال الفرق بيناتهم. على فرونسيز كنشوفوا لو طو روتوني كيكون هو لو طو موين بونديري، كيكون ان سول طو كيكون براتيكي على لي سوميسيونير كاملين، ماشي بحال على هولنديز كيكون يعني كل وحده على حساب لو طو بروبوزي بار لو سوميسيونير. دونك سي بون دابا جو كخوا كملنا هاد لي 3 مارشي وسيرتو شفنا داك الحوايج اللي مهمين بزاف الفهمه اللي دابا تقدروا انكم تقراو لو كور ديالكم وتقدروا فريمون انكم تفهموا. الا كانوا عندكم دي كيسيون تقدروا تخليهم ليا دابا في لي كومونتير. سينو تقدروا تبقاو يعني تقدروا تسولوني ديما، يعني سيرتو في هاد الايام ديال الكونفينمون انا كنحاول نكون اكتيف بزاف في فيسبوك. تسولوني في دي كيسيون الا فهمتوا شي حاجه ولا هذا، دونك يا با دو سوسي نجاوبكم فوقاش ما سولتوني ان شاء الله. سينو تقدروا اللي خلاو ليا الايميل ديالهم في اللايف الاول راه ديجا خديت لي زيميل. سينو الا باقي شي واحد ما عطانيش لي زيميل يكتب ليا لي زيميل ديالكم باش نصيفط لكم طار لا سويت لي كور و لي زيكزارسيس. ان شاء الله مازال غادي نكملوا لي فيديو لي سيونس ان شاء الله في كل سيمانه راه كنديروا ان سيونس. دونك تقدروا تبارطاجيو هذا لو لايف بعدا غادي يبقى اونجستري، راه لي لايف كاملين راه كيبقاو اونجستري في البروفيل ديالي وغادي نديرهم حتى في لاباج يعني حتى في لاشين يوتيوب.
مصعب نيوز اللي سميتها مصعب نيوز. تقدروا تابوناو باش تبقاو تشوفوا كاع لي فيديو اللي كندير اون باراليل وحتى لي لايف اللي كيكونوا اونغيستري. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا مزيان في هاد لا سيونس ديال لي مارشي فينانسيي. ودونك الا كان عندكم دي كيسيون تقدروا تسولوني. دونك على بروشان فيديو ان شاء الله. الله يوفق.